دخلت لي الحالة الصحية العامة من على الباب كده، في منتهى التعب. 2 شايلينها من هنا ومن هنا من أهلها. سيدة في منتصف العمر كده في التلاتينات. آه، خير يا جماعة، حرارة، إعياء، صعوبة شديدة في البلع، عدم اتزان، ميل للقيء، وما تعدش بقى مشاكل كتير. اقعدي بصينا لقينا خراج على اللوز. طبعا دي من الحالات اللي بتبقى سيئة جدا ومتأخرة جدا في اللوز. طيب نكتب علاج، كتبنا علاج وربنا وفقنا وخفت. قرار بعد شهر من وجود خراج على اللوزة لازم الاستئصال لما تكون العدوى هديت خالص، نقدر ان احنا بمنتهى السهولة نشيلها ايا كان العمر. من فضلك ما تسيبش نفسك توصل في التهابات اللوز من الإهمال. إحنا مش في الصحراء، الحمد لله ربنا ميسر لنا الكثير والكثير من الأطباء والكثير من العلاجات نقدر إن إحنا نستفيد بيها، وإن وصل الأمر للجراحة برضو متوفرة. ما تهملش في صحتك، علشان العدوى دي من النوع الخطير اللي ممكن تنتشر في أرجاء الرقبة، وساعتها يكون الأعراض أوحش والنتائج أسوأ.